السلام عليكم، مساكم الله بالخير من حساب نخيل الكويت. اليوم نغطي لكم صنف ممتاز جدا، صنف عراقي يعتبر من أصناف شبه مبكرة، طبعا خرفناه من زمان. هذا الحساوي العراقي ما شاء الله، ترى مخروف هذا الحساوي العراقي. طبعا الحساوي فيه ميزة، شوف دايم حباته كذي، هذا فيه فطري، دايم هو يجيه فطري ما شاء الله، يؤكل خلال مناصيف ورطب، ما شاء الله حبات طيبة. هذا الحساوي فيكم الأحجام الطيبة، هذا حجامة، هذا الحساوي ما شاء الله تبارك الله. طبعا هني الأجواء تساعد عند لوبنك، طعمه طيب، احرصوا عليه يا شباب.